هاد الناس هادو الخوت راه تيقلبوا على شي خدام، قالوا لي خدمة ساهله ماهله، يبقى يمشط غير لهاد السبعة هذا صافي، هذه هي الخدمة اللي غادي يبقى يدير. وقت ما يترولي الشهر يعطيوك المشطه وتبقى تمشط ليه واحد المقص حتى الا بانت شي زغبه خارجه وحيدها صافي، وفلوس كثيرة وغادي تبقى تخلص مزيان مزيان، ما يخصك معاهم حتى شي خير. المهم اللي بغى يخدم ولا اللي مهتم يصيفط لينا في التعليقات، ما يخاف والو، السبعة راه ظريف مسكين. والنعاسه راه ما نساتكمش الشينوا، قادات لكم هاد البياسه. ونعاس وشخر مع راسك الصباح وفي المساء، واخا نايضه الروينه حداك، واخا كيدقدقوا الدراري حداك، انت راه ما غادي تحس بوالو. هاد الشينوا هادو راه تيخدموا، راه ماشي الحاسة. وبحال هاد الاسعافات الاولية الخوت راه كلشي خصو يكون عارفها، كلشي خصو يكون تيتقنها، حيت بحال الاسعافات هادو يقدر تنقذ الحياة ديال شحال من واحد. ها كيفاش كتقاد الماكينة ديال الصابون ديال شحال هادي، لا الفراكه مسكينه، ايه شحال ديال الحوايج غسلات مسكينه.